عاملين ايه يا احلى اخواتي؟ رب تكونوا بخير، وحشتوني ان شاء الله ما تحرم منكم ابدا. ربنا يسعدكم ويفرح قلبكم ويكبر بخاطركم يا رب. النهارده فيديو جديد ويوم جديد، ربنا يجعل يومكم النهارده مليان بالحب والتفاؤل وراحه البال. قبل ما نبتدي الفيديو بتاعنا النهارده ما ننساش طبعا نصلي على رسولنا الكريم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وندعي كتير كتير بالذات النهارده الجمعه كمان لاخواتنا واهلنا في فلسطين، ربنا ينصرهم ويشفي مرضاهم ويرحم موتاهم ويدخلهم اعلى اعلى الجنات ويثبتهم وينصرهم على عدوهم يا رب. النهارده كده هنعمل روتين حلو كده في الصاله زي ما انتم شايفين كده مكركبه. هنا دي الضرف بتاعه التكييف، كان جوزي شاريها يعني عشان هيطلع يركبها فوق، هي اللي كانت زحمه كمان الدنيا في الصاله. الضرف دي اللي هي بتاعه التكييف الصحراوي، يعني احنا عندنا بس دي بيغير لها كل كده سنتين، بيجيب ضرف وبيجيب قش يعني جديد للتكييف. الكرتون ده اسمه كرتون بديل القش، عشان الناس اللي يعني بتتعب من القش يعني عشان نفسها او عندها حساسيه او كده، حلو يعني ومش بيتعب يعني الصدر ولا بيتعب المناخير. جاب لنا يعني الكرتون ده، هيدخله في الضرف بتاعه التكييف وهيركبها لنا. هي هتلاقوا اللي مكركبه عندي الصاله، هياخدهم بقى دلوقتي يروح بقى يركب لنا التكييف، ونلم بقى صالتنا ونخليها فله شمعه منوره. طبعا الحمد لله على نعمة التكييفات، مش عارفين والله من غير التكييفات كنا هنعمل اكيد كنا هنفرفر. الحمد لله دلوقتي بقى اخد الحاجات وهيركب لنا بقى الضرب بقى ويظبط لنا التكييف. احنا شغالين يعني بجزء من التكييفات بس فاضل يعني غرفة لسه يعني ايه بنظبط التكييف بتاعها يعني، بس احنا مشغلين الحمد لله التكييفات كلها ما عدا الغرفة دي اللي ايه بنصلح التكييف لسه بتاعها. هنا بقى دخلت على الصالة قلت بقى لم المهرجان ده، خلاص بقى خدنا الضرب بتاعت التكييف اللي كانت مزاحمة على الأوضة وايه، قلنا بقى نظبط الصاله كده ونخليها فله شمعه منوره. بس ايه هننفض كل حاجه، مش هنكنس الارض وخلاص، لا هنشيل بقى البياضات كل حاجه هنخليها زي الشمعه كده. انا لما ابتديت امسك الصاله ابتديت بعد العصر الصراحه، زي ما قلت لكم الفيديو اللي فات، لما باجي اعمل يعني حاجه في البيت بعملها بالذات التنظيف بعملها يعني بعد المغرب، بعد ما بصلي المغرب، لان الجو في النهار بيبقى صعب جدا ان انا مثلا انظف او كده، لا صعب يعني. يا دوبك بعمل الغدا بس وبنتغدى واغسل مواعين، وتلاقيني اي حاجه اعملها في الشقه ببتدي يعني ايه بعد المغرب، بعد ما اصلي كده المغرب وابتدي اعمل الحاجه، لان الواحد يعني ما الجو صعب بصراحه، بالذات عندنا هنا في اسوان يا لهوي حاجه كده ايه، الشمس تحسها نازله بالليل، يعني انا مش بنضف بالليل بس بحس يعني الشمس نازله بالليل. وبالذات كمان لما نطلع بره يعني البيت يا لهوي على الشمس، تحسها شمس يعني ما بتروحش، قاعده صبح وليل، ربنا يرحمنا يا رب. يعني البيوت الحمد لله برضو نعمه ان انت بتشغلي تكييفك ومروحتك يا سيدي على الانبساط. اللي بيطلعنا بره البيت الشديد القوي، مالها قعده البيت حاجه كده اخر انسجام. هنمسك بقى كده ايه كرسي كده من بتوع الانتريه، ونشيل بقى الشيلات بتاعته وننضف ايه تنظيف عميق كده، عشان في اتربه في اي حاجه ننضفها تنظيف حلو كده. وشيلنا بقى البياضات الحمراء وفرشت الرصاص دي، ولمعنا بقى الخشب بتاعه وخلينا كل حاجه زي الفل. السماعه دي بخليها هنا جنب الباب، عشان هنا في يعني فيشه وبشغل عليها القران، سوره البقره بشغلها يوميا، حلوه جدا يعني تشغل سوره البقره كده يعني في البيت يوميا، حلوه جدا سوره البقره ومريحه كده، وطلع اي حاجه كده من البيت وبتجيب الرزق ويعني وبتمنع اي حاجه يعني، وحلوه جدا مريحه. انا بحب اشيل حاجه يعني، مش بنزل البياضات كلها بقى واشيل واكركب الدنيا حواليا، لا امسك كرسي انا فاضيه والمع كل حاجه وافرش، وبعد كده امسك اللي بعديه. ادي خلصنا بقى كل حاجه. هنا جيت بقى على الغساله كده، هنشيل بقى الكسوه بتاعت الغساله دي عشان خلاص كده كفاياها، ونلمع غسالتنا ونخليها زي الفل، وبعد كده نفرش بقى الكسوه التانيه. انا خدت برايكم على الرخامه بتاعه المطبخ لما قلت لكم انا عايزه اعمل رخامه للمطبخ، وكلكم قلتوا لي لا بلاش تعملي الرخامه، ويعني خليها افيد للشقه الجديده وكده، ولا سمعت كلامكم واخدت برايكم، وان شاء الله ربنا يكرم، بس محتاجه دعاكم كده دعوه حلوه كده عشان ربنا يكرم، عشان انا كل ما امشي خطوه في موضوع الشقه بلاقي نفسي رجعت تاني، يعني كل ما بنلاقي مثلا شقه لازم نبقى فيها مشكله، مش مريحانا. طبعا كله باوان، ربنا كاتب امتى وفين وكل حاجه. اهم حاجه يعني تكون كويسه، ويعني ما تحصلناش حاجه، ما افرحش انا اقول لا انا عايزاها وليه يا رب وش معنى، لا ما ممكن ربنا يديهاني عشان انا يعني شغاله اطلب، او شغاله مثلا مستعجله يروح يدهني بس تحصل حاجه، لا انا مش مستعجله، انا يعني بطلب من ربنا عايزين الوسع بس، يعني واحنا كلنا بخير ومش مستعجله على الاقل من مهلنا.
ما افرحش ان انا عايزه الحاجه وبسرعه ومش عارفه ايه، واشمعنى فلانه واشمعنى علانه وربنا يدهاني بس بياخد حاجة تاني. لا قدر الله نتعب تحصل حاجة، لا احنا عايزين بس تبقى احنا ايه، براحتها، ربنا اللي جايبها من عنده. لكن يعني الحمد لله يعني كله بأوانه. مش مستعجلين، اهم حاجة يعني ربنا يكون راضي عنا، مش بالوسع. ممكن في ناس يعني قاعدة في الوسع بس مش مرتاحة، عيانة في حاجة في مشكلة. لا، وقت ما ربنا يأذن ان شاء الله يعني هنسعى يعني، احنا يعني مش موقفين، احنا بنسعى برضو، بنسعى، بس اهم حاجة تكون كويسة. يعني كل ما بيشوف حاجة اقول يا رب لو فيها الخير قدمها لنا، لو فيها شر بعدها مننا. وفعلا بتبعد وبتحصل مشكلة. الحمد لله على كل شيء، والحمد لله على نعم ربنا، على يعني في السراء والضراء، على الصغيرة قبل الكبيرة. مسكنا بقى كده بعد ما لميت بقى البياضات كلها، قلت ادخلها الغسالة، شغل عليها الغسالة ايه في وقتها كده، وننفض بقى الباب ونلمع ونخلي الشقة فلة كده شمعة منورة. مش من الأعماق بقى، وما شلتش الأنتريه وكده، بس يعني حلو رضا يعني. ومسكت كمان هنا بقى النور، يا النور قطع، لا لا لا، يعني النظافة يعني كتلاني، يعني زي ما بيقولوا كده بالمثل المصري بتاعنا. نظفت بقى الزراير الكهرباء والمروحة. طبعا مكان ما يعني نشغل النور وكده، كل حاجة بصوا فوطة كده وايه معطر او باي حاجه بقى منظف كده ولمعي كده. ومسكت برضو يعني مسحت الحيطه كده وهنلمع الحيطه. احلى حاجه لما تيجي تنضفي كده تلمعي كده الحيطه بتاعتك، تمسحي بقى شويه معطر ومعطر في الحيطه، يا لهوي بتلاقي الشقه كده والاوضه كده ريحتها فله كده معطره وجميله. هنا كده العربيه دي بتاعت البيبي، يعني عشان ابني، يعني بخلي العربيه هنا عشان لما نيجي ننزل تبقى تحت ايدينا، بدل ما يعني ندور عليها تبقى ورا الباب كده. تمام. وجبت بقى المكنسة الكهربائية كده، وهنشفط بقى التراب ونخليه زي الفل. انا سايبه علبه الاريال هنا عشان ملهاش مكان، نزلتها يعني من على الغساله، كنت سايباها فوق الغساله، لا نزلتها في الارض. وانشفط كده الارضيه. انا ليه ما شلتش الحافظه دي؟ لان ما كانش جوزي يعني قاعد عشان يشيل معايا الانتريه، عشان هي تحت الانتريه احنا مدخلينها، ومش هقدر وحدي لان الصاله يعني ضيقه، وعايزه حد يشيل معايا ايه الكنب، يعني عشان الكنب يعني تقيل، وانا عشان زي ما انتوا عارفين طبعا متابعني ان انا والده قيصري، وغلط ان اشيل يعني على الجرح وكده. ممكن حد يقول لي طب ما انت يعني والده من بدري. لا انا والده من بدري، بس الدكتور يعني قال لي لمده 3 سنين ما تحاولي ما تشيليش حاجه تقيله. البطن لمت بس من جوه ما لمتش، لان البطن 7 طبقات. عشان كده الواحد يعني على قد ما بيقدر ما بيشيلش حاجه تقيله، والحمد لله ربنا يقوينا يا رب ويدينا الصحه والعافيه. بعد ما لمعت كده الصاله وخليتها زي الفل، دخلت كمان على الحمام. قلنا ايه نديله كده تلميعه حلوه كده، نخلي ايه يعني الحاجه كده فله كده. بصي لما الواحده يعني تتفتح كده يعني وتعمل روتين حلو في البيت، تلاقيها بصوا بدل ما هي مقرره مثلا تخلص الاوضه دي، تلاقيها عملت حاجتين 3 مع بعض. ربنا يقوينا يا رب. مسكنا بقى حته سلكه حلوه كده، وكلين بقى منظف الحمامات، وبرضو كلين مطهر الحمامات، نوعين كده بجيبهم من ماي واي، وفي العلبة دي بتاعت اللهلوبة، وبحته سلكة كده وايه بقى، وخليت الحيطان كده ايه بتتنفس كده. انا بعمل الحيطان بتاعت الحمام زي ما انتم شايفين كده بالسلكه كده من فوق لتحت، بعملها مرتين في الشهر، تمام كده مرتين في الشهر. لكن البانيو والحوض وقعده التواليت والارض طبعا دي يوميا يوميا، طبعا ده من غير كلام. لكن الحيطان من فوق لتحت زي ما انتم شايفين كده بالسلكه كده ولمعها مرتين في الشهر. تمام كده، يعني ايه بتحسي كده الحيطان بتتنفس، بتحسي كده براحه نفسيه. بالذات لما بمسح الحيطان بتاعت الشقة كلها، وبتيجي مسحة بقى وتشغلي التكييف وتشغلي المراوح، بتلاقي كده انتعاش وريحة النظافة كده وريحة المعطر في الشقة، يعني حاجة حلوة كده. تحس بعيد كده. ربنا يجعل ايامنا كلها اعياد وسعد وهنا يا رب وراحة بال. اهم حاجة راحة البال، ولا تقولي لي بقى فلوس ولا بيوت ولا قصور، اهم حاجة راحة البال. يعني ممكن تكوني عايشة في حتة بقى وفيلا ومعاكي كل حاجة ومعاكي الفلوس، بس بالك مش مرتاح. اهم حاجة بقى راحة البال. يعني انا اعرف ناس قدامي ربنا مديهم الحمد لله واكرمهم، ومعاهم بدل الحاجة حاجتين 3 وعربيته ما شاء الله، اللهم زيد وبارك يا رب. بس في حاجة مضايقاهم، في مشكلة مضايقاهم، والمشكلة دي
يعني لو بكنوز الدنيا، ان ملهاش حل، ملهاش حل. يعني حتى الشخص ده بيقول لو يعني ادفع فلوسي واموالي كلها بس الموضوع ده يتحل، ادفع. بس للاسف ملهوش حل. يعني عشان كده يعني الحمد لله، يعني يعني ما تزعليش لو معكيش او ربنا ما اديكيش، او تقولي اشمعنى وليه ودي معاها. لا، بس ربنا مديكي حاجة تاني، مديكي الصحة، مديكي مثلا ممكن ربنا مديكي زوج صالح، اولاد صالحين، بيت، مديكي الصحة والعافية. بس دايما انت بتشوفي اللي في ايد غيرك، ما بتشوفيش اللي ربنا مديهولك. ارضي باللي ربنا قاسمهولك ومديهولك، وهتبقي مرتاحة بإذن الله. زي ما قلت قبل كده، مش بالحاجة. يعني في ناس كتير ربنا مأكرمها، موسع عليهم، بس مش مرتاحين. وفي ناس يعني عاشتهم على قدهم بس مرتاحين. أهم حاجة الراحة، مش بالحاجة ولا بالبيوت ولا بأي حاجة. أهم حاجة الراحة. ربنا يريح قلوبنا ويكبر بخاطرنا يا رب. رغيت معاكم كتير. كان الحمام بقى زي الفل. الخرطوم ده موصلينه من الحنفية من تحت الحوض للتكييف فوق السطح. احنا مخلين يعني التكييف الصحراوي فوق السطح عشان يوصل له الخرطوم ده مية، عشان التكييف الصحراوي بنعبيه مية مش زي التكييف الفريون. وادي بقى جولة كده في الصالة بعد ما خليناها حاجة كده حلوة، بعد ما ظبطناها بقى يعني على قد ما نقدر كده. يعني مش التنظيف العميق، بس يعني ايه، اتنشطي كده. يعني زي حالاتي، لو انت كسلانه كده ما تقومي، كنت كسلانه اقوم ما اعمل. بعد كده ايه، قلت إيه خلاص يعني اعمل روتين حلو كده واشارك حبايبي، عشان لو واحده زي كده ايه حاسه بوخم كده، عشان اليومين دول مش عارفه ايه في الجو كده، تحسوا ايه مرشوش كده، وخم، كسل، تحسوا كده النفسيه مش مرتاحه في الجو. الحمد لله على كل حاجه. الحبل ده بتاع نور، انا سايباه هنا في الحيطه. قلت لكم الكلام ده كتير عشان بحبه كده لما اطفي بالليل الانوار يديني ايه، اضاءه هاديه. والخمار ده سايباه هنا بتاعي عشان بصلي هنا يبقى تحت ايدي، او الباب خبط يبقى ايه البسه بسرعه. وعلقنا كمان الستاير دي وشلنا الرصاصي. وعلى قد ما اقدر مش تنظيف من الاعماق، بس ايه رضا الحمد لله. قومي كده لو وراكي حاجه عاده تتعمل، قومي طبقي غسيل، انشري، شوفي اللي وراكي ايه، استعيذي من الشيطان كده وقومي. انا ايه كنت كسلانه يعني ما اقوم، بعد كده استعذت من الشيطان كده وقمت، وقلت ايه على قد ما اقدر كده الم دنيتي، وربنا يقوينا يا رب جميعا. الجو الجميل المريح ده كان ناقص له حاجه. الشاطره تكتب لي في الكومنتات ايه ناقص له. كان ناقص له بقى شويه بخور كده ونبخر بيهم، بس للاسف المبخره اللي عندي اتكسرت. كنت بحب يعني لما اجي اوضب كده البيت ابخر كده ونطلع بقى الطاقه السلبيه وناخد طاقه ايجابيه، بس للاسف اتكسرت. وبلف كتير جدا هنا في اسوان عشان الاقي لي مبخره حلوه كده، بس للاسف ما فيش الا شكل الكعبه. وكلمت جروب تجيب لي، بس قالت لي الشركه لسه ما توفرتش عندهم المباخر، ومستنيه لما اجي اسافر هجيب من هناك ان شاء الله. يا رب النهارده يومنا يكون خفيف لطيف على قلبكم، ويعني يكون كده يعني عملت يعني شجعتكم في حاجه، مش مثلا رغيت معاكم وخلاص، لا يعني استفدتوا مني في حاجه. لو انت مثلا عندك وخم شويه، قمتي مثلا عملتي لك غسلت مواعين، لميتي مثلا الصاله، يا رب يعني اكون فدتكم في حاجه. عايزه اخد رايكم في حاجه. عايزه اعمل فيديو رد على الاسئله، يعني اسئله واجوبه. يعني هنزل لكم بوست على المنتدى، اي حد عايز يسالني سؤال، عايز يتعرف عني، عايز يستفسر على اي حاجه، يكتب لي سؤاله على البوست اللي هنزله على المنتدى، وانا هعمل فيديو مخصوص ارد عليه على الاسئله. لو انتوا حابين كده اكتبوا له في الكومنتات ان اعملي الفيديو ده تمام كده. لو وصلت لحد هنا يا قلب اختك ولسه ما عملتيش احلى لايك من ايدك، انزلي بسرعه بسرعه اعملي لي احلى لايك من ايدك. لو متابعاني وبتتفرج عليا ولسه ما اشتركتيش في القناه، انزلي بسرعه بسرعه اشتركي في القناه، في كلمه اشتراك باللون الاسود اضغطي عليها عشان تنوريني في عيلتي التانيه. اسيبكم بقى في فيديو جديد ويوم جديد، اسيبكم بقى في رعايه الله حفظه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.